السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي قناه التفوق والنجاح. كيف ما سبق لي وعاودت قلت ان القناه ديالي غادي تكون شامله لسلسله الامتحان الجهوي المحاذ اولى باك. يعني كل مره غادي نخدموا ماده كيف ما كتعرفوا، كيف ما سبقت وقلتها وكنأكد على اكثر، يعني ان اغلبيه التلاميذ عندهم مشكل في ماده الفرنسيه، ويعني خاصه في لا برودكسيون اكريت وحتى في الفهم، يعني في لا لونغ لي كومبريونسيون زعما. يعني كيعانيو من هذا المشكل وكيخليهم يجيبوا نقطه ضعيفه في الفرنسي. هذا المشكل ان شاء الله ما غيبقاش الا تبعتوا الشرح ووريتكم كاع الاسرار اللي تمشيو بها الامتحان الجهوي بكل ثقه موجد ليه مزيان. يعني من نخدموا الامتحان الجهوي ان شاء الله نماذج من البرودكسيون اكريت ولي كور دو لونغ، وكل شيء ما يبقى عندكم حتى مشكل، حتى من لي كيسيون ديال الكومبريونسيون غادي نفهموهم حنا اصلا في الرومون، في لوفر اللي عندنا لا بواط ميرفي ديال احمد السفروي. سي ان رومون اوتوبيوغرافيك. كيف ما سبق لي في لا فيديو اللي فاتت درت معكم لا بارتي الاولى من الشابيتر الاول، وفهمنا يعني لو ناراتور دولنا على انه كيعاني من الوحده، وعطانا يعني درنا لا ديسكريبسيون ديال لي لوكاتير دو دار الشوافه. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله اشنو كاين. يعني كاين واحد حاجه اخرى، يعني حدث اخر غادي نشوفوه من غنقراو، وفي الاخر غادي نقولوا في الاخر لا فيديو، فبقوا معايا. دونك نبداو. La Chouafa choisissait ces quelques mois de trêve pour s'occuper de sa santé propre. Elle se découvrait des maux que sa science ne pouvait réduire. يعني في ديك الوقيته ملي كتكون الوقيته ملي لا سيزون مورت، الشوافه هي كتقابل راسها وصحتها، وكتكتشف بان ديك لا سيونس يعني العلم اللي كدير، يعني السحر داكشي اللي كدير ما نفع والو. Les diables l'hallucinaient, se montraient exigeants quant à la couleur des cafetans, l'heure de les porter, les aromates qu'il fallait brûler dans telle ou telle circonstance. دوك الشياطين الجنون ديالها كيتحكموا فيها، يعني كيبقاو كيفوتوا القياس، كيبقاو يقولوا لها يعني مثلا كيتحكموا لها في اللون ديال القفطان اللي غادي تلبس، الوقيته اللي غتلبسهم، الروائح يعني من البخور ولو بون جوان، يعني لونسونس ولو بون جوان انت غادي تديرهم وفي الاوقات اللي ديرهم، كيبقاو يتحكموا فيها اكثر من القياس. Et dans la pénombre de sa grande pièce tendue dans la cretonne, la chouafa gémissait, se plaignait, conjurait, se desséchait dans ses nuages d'encens et de bon joie. يعني وهي منين كتكون في ديك الغرفه اللي مظلمه، يعني ما فاش مدخلش اشعه الشمس، يعني مظلمه بزاف. شوف بحال كتيأس، كتبقى تشكى، يعني وهادشي اللي كيخلي ان تمشي دير عاوتاني البخور وداك الجوي ديالها، يعني داك الطقوس ديالها. J'avais peut-être 6 ans, ma mémoire était une cire fraîche et les moindres événements y gravés en images ineffaçables. قال لك عندي ديك الساعه بقيت يعني هنا لو ناراتور ادولت، يعني كيدوي على لونفونس ديالو. قال لك كتبقى لها كان عندي 6 سنين، والذاكره ديالو كانت اي حاجه كتبقى فيها، يعني ما كانتش كتسمح يعني عقل على اي حاجه، لي موindres événements يعني ابسط الحوايج كيعقل عليهم، كيبقاو ليه في الذاكره ديالو. Il me reste album pour égayer ma solitude. قال لك يبقى لي هذا الالبوم، يعني دوك يعني الاحداث كيبقاو لي في الذاكره ديالو باش كيتذكرهم، يعني باش يخف من الوحده ديالو. pour me prouver à moi-même que je ne suis pas encore mort، وباش ياكد نيت باش يثبت انه باقي اصلا ما ماتش. À 6 ans j'étais seule، peut-être malheureux, mais je n'avais aucun point de repère qui me permit d'appeler mon existence solitude au malheur. قال لك في 6 سنين كان وحيد، يعني كيعاني من الوحده، وكان تقريبا يعني حزين، وما كان عنده حتى شي يعني ما عنده حتى شي ما عنده حتى شي علاقه مع الوحده ديالو والوجود ديالو، يعني لا سوليتود و لو مالور، وبراسو ما فاهمش. je n'étais ni heureux ni malheureux، قالك ما كان لا فرحان لا حزين. j'étais un enfant seul، كان
طفل وحيد. Cela, je le savais. Quelqu'un s'en عارف. Point farouche de nature, j'ai ébauché de timides amitiés avec le bambin de l'école coranique. قالك اصلا انا حشومي وماشي بحال الدراري ديال اللي كيقراو مع الاصدقاء ديال الدراسه، يعني ليكول كورانيك لو مسيد. Mais leur durée fut brève. Nous habitions des univers différents. هنا قال لك كي يعني ان العالم ديالو بوحدو، يعني هو كيبقى يفكر بزاف وكيعاني من وحده، والعالم ديال الاصدقاء ديالو تما بوحدو، كل واحد عايش عالم ديالو بوحدو. جافي ان بونشون بور لو ريف، كان كيفكر بزاف، يعني كيحلم وكيفكر بزاف. لو موند مو باريسي ان دومين فابولو، كيبان ليه العالم يعني اللي واجد فيه دابا كيبان ليه واحد العالم غريب. Une féerie grandiose où les sorcières entretenaient un commerce familier avec des puissances invisibles. يعني هذا العالم اللي يعني كيتحكموا فيه الشوافات، يعني كيسيروا كيف ما بغاو هما. Je désirais que l'invisible m'admît à participer à ces mystères. Mes petits camarades de l'école se contentaient du visible. Surtout quand ce visible se concrétisait en sucrerie d'un bleu céleste ou d'un rose de soleil couchant. الاصدقاء ديال الدراسه ديالي، يعني الاصدقاء ديال ليكول كورانيك كانوا ما بحال ما كيديوهاش في العالم، يعني العالم اللي ما كيبانش ليهم، ما كيبانش لهم، كيهتموا غير بالعالم لو فيزيبل، يعني العالم اللي عايشين فيه هما. ويعني كيبان ليهم انه داك العالم اللي عايشين فيه هما فيه يعني عز عليهم دوك ياكلوا الحلويات السكريه، داكشي كياكلوا، يعني داكشي اللي كياكلوا هما، يعني كيعجبهم داك بحال لي بونبون، الشوينغام، الشوكولا، كيعجبهم هما داكشي، يعني داكشي اللي كيديوها فيه، ما كيشوفوش العالم لانفيزيبل، ما كيديوهاش فيه. Il aimait grignoter sucer moindre à plein dents. عز عليهم يبقاو يمصوا دوك الحلوى اللي كيشريوهم وكيضروا اصلا كيضروا في السنان. Il aimait aussi jouer à la bataille, se prendre à la gorge avec des airs d'assassin. عز عليهم يبقاو يتدابزوا يبقاو يدابزوا بيناتهم. crier pour imiter la voix de leur père، كيغوتوا باش يقلدوا اصوات ديال الاباء ديالهم. s'insulter pour imiter les voisins، كيبقاو يتعايروا باش يقلدوا الجيران ديالهم. commander pour imiter le maître d'école، كيبقاو يامروا باش يقلدوا كيقلدوا لو ميتر ديكول، كيعطيو كوموندي، يعني كيعطي دي ريكومونداسيون، كيعطي اوامر. Moi, je ne voulais rien imiter, je voulais connaître. قالك انا ما غنقلد حتى شي حاجه، بغيت غير نعرف. عبد الله ليبيسيer me raconta les exploits d'un roi magnifique. عبد الله يعني عبد الله ليبيسيer يعني هري، يعني مول المحل كيبقى يعاود لي على الثروات ديال واحد الملك عظيم كي فيفي دون ان بيي دو لوميير، كيعيش في واحد البلده ديال فل الانوار، يعني الضوء، de fleurs et de parfums ديال الورود وديال الروائح. par-delà les mers des ténèbres, par-delà la grande muraille, et je désirais faire un pacte pour des puissances invisibles qui obéissaient aux sorcières afin qu'elles m'emmènent par-delà les mers des ténèbres et par-delà la grande muraille, vivre dans ce pays de lumière, de parfums et de fleurs. قال كيبغي انه يعيش في داك، يعني عجبو داك فين كاين لانفيزيبل، يعيش في داك الحاجه اللي ما كتبانش، واصلا داك لو موند انفيزيبل كي اوبيسي او سورسيير، يعني كيلبي الطلبات ديال يعني لي سورسيير الشريرات الشوافات، يعني داك يعني داك لو بيي فيه الخايب والزوين، لو بون اي لو موفي. قال كيتمنى انه يعيش فيه، باغي يعيش فيه. mon père me parla du paradis. الاب ديالو لو ناراتور دوالي على الجنه. mais pour renaître il fallait d'abord mourir. mais باش انك تعاود تحيا خاصك ضروري تموت، اولا تموت. mon père ajouta que se tuer est un grand péché. الاب ديالو قال ليه باش انك تقتل، يعني ترتكب جريمه قتل، راه ذنب كبير. un péché qui interdisait à l'accès de ce royaume. واحد الذنب اللي كيخليكش انك كيمنعك باش انك تدخل لهاد الغويوم هنا قصد به هو لو بارادي، راه كما قالها في بدايه الفقره.
ما كيخليكش انك تدخل لهاد لو بارادي، يعني درتي درب كبير. alors je n'avais qu'une solution، يعني ما كان عندي حتى شي حل، attendre de devenir un homme. قالك ما كان عندي حتى شي حل ان غير انني نبقى نتسنى حتى نولي راجل، attendre de mourir، نتسنى باش نموت، pour renaître au bord du fleuve سلسبيل، باش نعاود نحيا حدا النهر ديال سلسبيل اللي كاين في الجنه. attendre c'est cela exister، نبقى نتسنى هادشي راه كاين. À cette idée, je n'éprouvais certainement aucune frayeur. يعني بهاد الفكرة هذه ما كانش عندي حتى شي تخوف. Je me réveillais le matin, je faisais ce qu'on me disait de faire. كنفيق الصباح يعني كندير داكشي اللي كيقولوا ليا. Le soir, le soleil disparaissait et je revenais m'endormir pour recommencer le lendemain. في الليل يعني كتغرب الشمس، الشمس كتغرب وكنرجع عاوتاني نعس باش نبدا بدايه نهار جديد. جو سافي كون جورني ساجوتا ا اون اوت، قالك عارف ان نهار كيتزاد على نهار. جو سافي كو لي جور فيزي دي موا، عارف بان الايام كتولي شهور، كو لي موا دوفيني دي سيزون، والشهور كيوليو فصول، اي لي سيزون لاني، والفصول كيوليو سنه. جي 6 عندي دابا 6 سنين، لاني بروشين جوغي 7 العام الجاي غادي تولي عندي 7 سنين، اي 8 8 سنين، 9 9 سنين، اي 10 10 سنين. ا 10 اون اي بريسك ان نوم، في 10 سنين تقريبا وليت راجل. ا 10 اون باركور سول تو لو كارتيي، على 10 سنين كنقطعوا بوحدنا كتمشيو بوحدنا في الشارع. اون ديسكوت افيك لي مارشون، كندويو مع البيع والشرايه. اون سي اكرير، كنعرفوا نكتبوا او موان سون نون، يعني على الاقل سميتو. on peut consulter une voyante sur son avenir، نقدروا كاع نزوروا شوافه على المستقبل. apprendre des mots magiques composés des talismans، نتعلموا كلمات جداد سحريين. يعني داكشي في العالم ديال لا سوبرستيسيون، يعني كاين هذا موضوع بوحدو في لا برودكسيون اكريت غادي نخدموه ان شاء الله. كومبوزي دي تاليزمون، يعني نكتبوا ولا نرسموا طلاسم. En attendant, j'étais seule au milieu d'un grouillement de têtes rasées, de nez humides, dans un vertige de vocifération de versets sacrés. ملي بقيت كنتسناو، بقيت بوحدي في وسط واحد الصداع، يعني واحد الصداع، واحد الازدحام. دو تيت غازي يعني الريوس محسنين، يعني كان عند الحلاق يعني ما فهمش الشعر. دو ني هوميد dans un vertige de vocifération et de versets sacrés. كان فواحد الدوامه ديال يعني واحد الصداع، ودوك لي فيرسي ساكري يعني كانوا كيقراو في الايات القرانيه. L'école était à la porte de درب نواله. l'école coranique المسيد كانت في درب نواله. Le fqih est un grand maigre à barbe noire. Le fqih يعني le maître d'école المسيد كان واحد كان كبير في السن وكان رقيق وعنده اللحيه ديالو كحله. dans les yeux l'on sait constamment des flammes de colère، يعني وعينيه ديالو يعني فحال كيبعثوا بالشر، يعني عينيه كيخلعوا يعني فيهم الشر. habiter la rue Giaf، كيسكن في لا rue Giaf. je connaissais cette rue، قال كنعرف هاد الزنقه هادي. je savais qu'au fond d'une boyau noire et humide s'ouvrait une porte basse où s'échappait toute la journée un brouhaha continu de voix de femmes et de pleurs d'enfants. يعني ديك الزنقه اللي كيدوز منها يعني السعايه يعني من العيالات والدراري الصغار. La première fois que j'avais entendu ce bruit، يعني اول مره ملي سمعت هاد الصداع هذا، j'avais éclaté en sanglots. بقى كيبكي بالجهد، يعني سانغلو من الدموع. parce que j'avais reconnu les voix de l'enfer telles que mon père les évoqua un soir. قالك حيتاش عرفت الاصوات ديال جهنم، الجحيم، كاين لو بارادي وكاين لونفير. حيت الاب ديالو واحد المره دواليه فواحد المساء دواليه على لونفير، هو بحال سمع دوك الاصوات اللي كيكونوا في لونفير.
دونك هنايا غادي نكملوا لا فان ديال لا فيديو، وكنتمنى هاد لا بارتي تكونوا فهمتوها مزيان. دونك هنايا في هاد لا بارتي شنو دوالنا على لو ناراتور، دوال لينا على يعني درنا واحد لا كومباريزون مع بالكاركتير ديالو هو وديال لي كاماراد دو مسيد، يعني كيفاش هو كيفاش داير التعامل ديالو، هو كيفاش كيتعامل، كيفاش كيفكر، وكيفاش دايرين لي كاماراد دو مسيد يعني صحابو في ليكول كورانيك كيفاش هما كيدايرين. دوانا ايضا على يعني كيفاش كيكونوا الاجواء في المسيد، وقال لنا شنو كيديروا في المسيد. دونك كيبقاو كيقراو لي فيرسي ساكري، وقلنا شكون اللي كيقراهم هو الفقيه وفين كيسكن، يعني عطانا كاع لي ديتاي. فنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان، وهذه درت معكم لا بارتي الثانيه. فيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا بارتي الثالثه، ونزلوا في لي كومونتير قولوا لي شنو باغيين تكون في الفيديو الجاي من غير القرايه ديال لوفر، تكون شي كور دو لونغ درتوه وبغيتو ندير معاكم باش نزيدو القدام ان شاء الله، ونعرفوا راسنا في الغاديين، يعني نخدموا مزيان. ولا بغيتو امتحان جهوي نديروه اون باراليل معاه مزيانه سهيه، ولا بغيتو شي ماده اخرى يعني في الاجتماعيات ولا هذا كاع المعلومات ان شاء الله يكونوا واجدين، غير خلوني في لي كومونتير، وما تنساوش تابوناو والبارطاج واللايك، يعني وتكونوا ديما اجور معايا، يعني بهكذا تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، وتكونوا اجور، واي حاجه وصلتكم تشوفوها وتفهموها. يلا نخليكم، السلام عليكم.